ماكو شيء، ماكو شيء. اقرعوا الاجراس، دقوا الطبول، ارفعوا الرايات عاليا، اخرجوا لنا خيرة رجالكم، اظهروا لنا شجعانكم. يعني ادري احنا ما مكتوب لنا نفرح ابد ابد. هاي خوش عيديه، هاي بالوجه اقوى فريق بالعالم احنا مال محيبس. جاسم الاسود من بين 50 واحد يطلع المحيبس، ناخذ بطوله العالم بالمحيبس. وهي اصلا وزارة الشباب والرياضة بالعراق بطاله مقنعة، اكثر موظفيها مكرشين وما جاي ناخذ بطولات مال الناس عندهم وزارة. وزارة بها 18 الف موظف على الملاك، والبطولات الوحيدة المشهورين بها مال محيبس. انا مشجع العراق الاول مهدي الكرخي، كلنا خطر.